ما شاء الله هذا البطل ما معزول وبالهوسة يقرأ بالمجموعة. تعرفون الكنار ما يقرأ الا ينفرد، بس هو هذا الثاني الابيض. ذاك المشجر هم. الطيور ما شاء الله كلها فواله. والوان حلوة، ما بيهن عصفوري ولا زيتوني، كله ابيض اصفر ليموني جزري كلوسترات هواي بيهن. هذا كريست نرويجي. هذا البطل يقرأ بالمجموعة. طيور ما شاء الله، صورة وصوت.